صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. حبيت نوريكم وصفه ولا طريقه تاع السفه ان اوتر فاسون. السفه اللي هي اون سورت دو كوسكوس تري فان، هذاك الطعام الرقيق كامل في الغرب، في الصحراء يديروه مع المشاوي، كي يكون عندهم المشاوي يديروا السفه اللي هي تجي طعام هذاك لو كوسكوس الرقيق كامل. يديروه بالزبيب ولي كونكاسي باللوز والجوز، ويكون مدهون بالزبده وفيه شويه قريفه، ويتسقى بالعسل والزبده من الفوق. سي تري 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 بون، ويتكل باللبن. الوغ وكاين اللي يزيدوا له العينه، كاين اللي يزيدوا له لي زابريك والمشمش. حنا لا انا حنديرو بهذه الطريقه. يندار كاع في السحور في رمضان، يندار في دي ريجيون قالوا لي بلي يندار في الخطبه مع لاتاي. دونك سي اون فارييتي تاعنا هنا في الجزائر. دونك فوالا ميم او ماروك يديروها صفه ماروكان يديروها وسي. بصح انا الطريقه اللي حنديرها لكم تاعنا حنا تاع الجيري سي اون غوسيت الجيريان، سي اون غوسيت تاعنا تاع لا فامي كاش نعملوها. دونك عندنا ان بول تاع طعام رقيق، هاوليك فريمون طعام بزاف رقيق. نجو نحطوه في ليان هكذا. هذا الطعام شتوني خطره كاش بللت الطعام، بللتو تحت العين. هذا لا هذا يتبلل، ما هذا ما نغسلوش، هذا يترش غير بالعقل، يترش بالعقل ويتفتل، يترش ويتفتل. سي اوترومون يعجن لنا. دايوغ ميم التفوار ديالو نفوروه في لا كومبريس باسكو الطعام بزاف الي تري فان، دونك يخرج في لي ترو تاع الكسكسيي. فوالا كيما راكم تشوفوا فيا راني ندير، راني نرش وكونسي نفتل فيه. On va l'hydrater. On l'arrose de cette manière doucement. C'est un très bon couscous. Alors حنا عندنا au centre نديرو المسفوف، مسفوف بالجلبانه، مسفوف بالفول باش نقابلو به الربيع. سي تري بون. هذا سفه يديروه في الغرب، يديروه في الشرق، يديروه au sud. Et comme اليوم سي ان فوندردي مون ماري يحب ياكل الكسكس، ندير له شويه زيت باش ما يلصقش في الجوار. J'utilise les deux mains pour répartir le gras مليح. Donc comme اليوم c'est un vendredi, donc j'ai profité باش نديرهولو au lieu de faire un couscous بلا viande et tout. Donc voilà. انا درنا له الزيت، انا بلناه، شمخت اون كومبريس، نجي نحطها في لو فون تاع لو كوسكوسي تاعنا في الباسوار. فوالا شوفوا فوالا، ونجي نحط لو كوسكوس تاعنا باش يفور. فوالا ونخلوه يفور بعقلو. entre temps on prépare الزبيب تاعنا. alors voilà entre temps on prépare الزبيب. انا الزبيب كنت وجدته من قبل، خليته في الماء سخون، فتح روحو مليح، je l'ai hydraté dans l'eau chaude, après je l'ai fait cuire à la vapeur. فورته طيبته على فابور. فوالا هاوليك كاش راهو. عندي اللوز والجوز. اللوز حمصته، جي توريفي مي زاموند اي جو لي زي كونكاسي. انا جو لي زيم با مرحيين في الصفه باسكو ديجا الصفه هي رقيقه، الي ديجا فين. كي نزيدو لها اللوز مرحي ما يبانش اللوز فيها. الوغ انا جو في كوم سا، جو لو هاش افيك، جو هاش مي زاموند افيك لو كوتو اي تو سور اون بلانش اي جوبتيان سا. فوالا نكسرهم. وهذا aussi الجوز، سي دي نوا aussi hachés au couteau et voilà.
اي دو بور باش ندهنوه. فوالا. و يبقى اوسي بريباري العسل بالزبده. فوالا نخلوه يفور ونرجع. الوغ نجو نحيو عفار التفويره الاولى. توجور نعاودو نرجعو لا كومبريس باش نسحبوها. نجيبو الفرشاة ونحلوه. الوغ انا الطعام ديالي مفتول بالملح، مي كوميم جو في راجوتي شويه ملح كوميم. فوالا نجي نرشو بشويه. ونزيد نخليه يشرب. سي اونكور شو ما نقدرش نمس بيديا. انا راني نخدم غير بلا فرشات. دوكا نكمل نرش بالماء نورمال. ما لازمش تغلفكم يدكم في الماء باسكو يعجل. هو يشرب. نزيدولو شويه ماء، نزيدولو encore de l'eau. دونك شربنا له الماء بالعقل، وحنا نفتلو به نفتلو فيه باش نحلوه، باش ما نخلوهش يشرب كامل. الوغ شوفوا واش سكون اوبتيان. هنا راه شارب الماء ديالو مليح. نقدر نزيد له مام شويه ماء. شوفوا تعرفوا الطعام زواخ، ديريه من تصيبيه من. نزيد له شويه من هذاك الماء اللي بالملح. وغاجوستي لو سال ديالي. فوالا نجي لا كومبريس نعاود نحلها، بيتو نروح نشمخها ونرجع. الوغ نجي نعمل في لو فون مالغري راهو فاير، نعاود نحطو في لو فون تاع الكسكاس ديالي زبيب، ونجي نفرغ فوقو الطعام ديالنا اللي رانا شمخناه غير بالعقل. وكل ما نشمخوه كل ما يزيد يزكى وهي رايح. الطعام بالماء يا الطعام هما يا ولو كان بالماء هكذا حنايا نقولوا، ونخلوه يفور ومن بعد نحوه. الوغ لو كسكس تاعنا راهو فار تفويره دوزيام، دونك نجو نحيوه باش ندهنوه ونزيدولو لو ريست دي فروي سيك.
الوغ كيما راكم تشوفوا نزيدو الجوز، نزيدو اللوز، ونزيدو الزبده. غنكوكوري توس ندهنو. الوغ هاوليك لو كسكس تاعنا واجد، دوك مازال غير لو دغيساج ديالو. الوغ باش نسقيوه نغطيه نخليه يريح. باش نسقيوه اون دو فاصون، يا نديروا له العسل الحر وحده دون دي كوبيل هكذايا صغيورين ونحطوا فيهم العسل الحر ويسقيوه من الفوق، يا كيما حنا نديروا له زبده وعسل. عندي شويه زبده فوالا جو غاديك لا بريباراسيون تاع الطمينه. Je vais faire fondre mon beurre. Voilà. نخليه يذوب ونزيد له شويه عسل. فوالا ذوبت الزبده تاعنا، نزيد لها دركا العسل. هذه سي اون مانيير. وكاينه تاع العسل الحر وحده اللي نحط، ولا العسل هكذايا وحده اللي نحط. راني مطفيه النار. نقعدو نحركوه حتى يدخل العسل في الزبده كامل اي اون اوبتيان اون بوماد كيما اللي ندير بها الطمينه. فوالا voici le mélange qu'on obtient. نلصقو به من الفوق، ولا تحبوا غير العسل وحده نديرو. دوك نوري لكم لي دو مانيير. فوالا الوغ نجو لهنايا. عبات لي بديت لا فيديو الوغ ما بديتهاش. نجو بور لا ديكو نحطوه دون ان بلا، نرشو من الفوق شويه قرفه. après chacun décore comme il veut. ونجو اون بلاس اللوز تاعنا. انا درت une forme de pyramide. après chacun fait comme il veut. نجيب لي ستيرمون دو موا نزيد نحطهم كيف كيف. كاين اللي يزيدولو التمر، كل واحد واش يعمل فيه. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذايا. اون فا نارونجي هنايا الحامه. je vais essayer de prendre حبيبات ونحطوهم في لا تيت دو بيراميد تاعنا. ابخي نكملو نزوقوه كيما نحبو حنايا.